هاي تحياتي والسلام عليكم. معكم رياض العبادي من هولندا، لاعب دولي سابق في سنوات الثمانينات. عندي رسالة خاصة، وجهة نظر إلى الشعب التونسي. رغم الشعب التونسي ناعس وراقد يضرب في النوم، والماء قاعد يجري تحت ساقيه كما الحكومة كيف خاطر فماش تنسيق بين الشعب التونسي وشباب الثورة والحكومة، كل حد يضرب في جهة وراقدين تضربوا في النوم. وقوى الردة، الفساد، الخماج الكل واللي يترأسهم باجي قايد سبسي ونداء الصهاينة نداء تونس قائم منظمين الواحد، وعندهم علاقات معناها وعندهم خيوط مع المؤسسة العسكرية ووزارة الداخلية، رموز الفساد نتاعهم ورجال الأعمال الفاسدة، ويخدموا على شان هما قاعدين يخدموا ونظموا في رواحهم ويلموا في الميليشيا في كامل تراب الجمهورية من شمال لجنوب. الفساد والباندية الكل ذوي سوابق العدلية جايبينهم مخارطير معاهم يعطيهم فلوس باش يعملوا ثورة مضادة، مسلحين رواحهم بالمولوتوف وبالدبابس والسكاكن في المقرات الاتحاد التونسي للشغل ومقرات نداء تونس ومقرات التجمع وفي بعض النزل كيف الدبوات، حاطين الماتريال كل هذا كما قلنا المولوتوف والدبابس والسكاكن، ويستناو في نقطة صفر اللي هي يوم 23 أكتوبر باش يتمكنوا بكم. هاك علاش حبيت ننبه الشعب التونسي يرد بالكم يا توانسة يا شرفاء تونس. رغم احنا ننتمي حتى حزب، ما ننتميو حتى حزب، احنا ننتميو للوطن والعلم، والله ما عندناش حتى ايديولوجيه، واحنا نساندوا الحكومه رغم اغلاطها، ما فماش البديل. توا بورلومون نساندوا الحكومه باش نتعداو الفتره الصعيبه هذه اصعب فتره على التوانسه الكل وعلى الثوره. يزينا ما فكاها الثوره 14 جانفي ومعشين في الوزارات الكل معناها هما يعملوا ويتامروا على الشعب وياخذوا اوامرهم من كرتاج. بقى نظام نعاودوا نقولوها بن عليها رب تحبوا ولا تكرهوا، مازالت الحكومه الساحليه تحكم، مازال حامد القروي الهادي بكوش وكمال موجان وكمال طيف ومحمد الغنوشي مازال يحكموا في البلاد من كرتاج. شنو الناس كل تعرف هذا. ما شنو الحل؟ الحل هو كله راهو بيد الشعب التونسي. إرادة الشعب لا تقهر. كان تحبوا الإطاحة بهذه المنظومة الفاسدة كله بيد الشعب التونسي. هما ما يخافوش من الحكومة، الحكومة عندهم حتى شيء بونبون على الحكومة، ما بتراتر، ما عندهمش شخصية كل شيء، خاطر الناس كل تضرب فيها، الإعلام يضرب فيها، قوى الردة تضرب فيها، الناس كل تضرب فيها من الداخل من الخارج، سكاكن داخله فيها. لكن رغم أغلاطها ورغم كل شيء احنا واقفين ومساند الحكومة إلى آخر رمق. نحن ننتصر أو نموت، شباب الثورة، واحنا ما ننتميو حتى إلى إيديولوجيا وحتى حزب باش نعاونوها الحكومة. ولهذا نرجع لكلامنا كله بإرادة الشعب. كان تحبوا الإتاحة بهذه المنظومة الفاسدة راكم توما بيدكم توما يا شعب تونسي. كان خرجتوا يهربوا هم ياخذوا الطيارات يهربوا للجزائر، أول نقطة معنا العبور الهروب من تونس للجزائر، واللي تشد يتحمل مسؤوليته، خلص القديم وجديد. يا شعب تونس كن واعي، لازمكم تركزوا على العدو الأول الساعة قبل هذا نداء تونس وما وراه وشكون يعطي فيه في التعليمات. وكان لازم يا خويا وإن شاء الله نوصلوا لك النهار نحطوا لهم مشانق في شارع على حبيب بورقيبة، شارع الحرية، ونكملوا ثورتنا. وهذا كلامي نكلم فيكم من صميم قلبي، خاطر التونسي شريف، ننتمي حتى شيء يعني، ما ننتمي حتى حزب. نبعث الناس كل تنايك حشاكم كان تحبوا تسمعوني وتفرقوا الفيديو، وجايينكم وباش نيكولكم الرب نتاع بوكم يا نداء تونس، يا بنتيشة، يا مرزوق، يا الازهر العكرمي، يا سبسي، يا قروي، يا طحانة، جايينكم والموت والشنق. وهذا آخر كلامنا. تحيا تونس. موعودنا يوم 23 أكتوبر. محدثكم رياض من محمد العبادي من هولندا، والسلام.